السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم في قناتي. جبت لكم اليوم جديد تاع الاواني، بما انه شهر رمضان او قريب على الابواب. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. alors اخترت لكم اليوم هذا الفيديو من عند بازار شردح مردح بوهران. جاب لكم جديد تاع الاواني. bien sûr كان نحبوا نشرو الفال الى رمضان. هيا تدخلوا تفرجوا تمتعوا وشوفوا الاسعار، راح تكون في متناول الجميع. وما تبخلونيش بال j'aime والاشتراك في القناة، فرجة ممتعة. قولي على بالي بلي ما شريتيش jamais شي واحد كان يديرو شابه سيدكم كما راكي تشوفي في الصوره. البامبو الله يبارك، ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف تاع الفيسبوك مشي ما بالهم. تاع الفيسبوك، وا ايوا الفيسبوك. انا عندي تاع الفيسبوك اللي ما تلاقاش بصاحبتها عندها 6 سنين ما تلاقاش بصاحبتها. نتلاقى. تلاقاو عندنا هنا. اللي jamais شافت صاحبتها وحابه تلاقى بصاحبتها و jamais تلاقات بها، روحي المحل شردح مردح. اللي عندك بزاف ما شتيش، تلاقاو عندي. اكل ملتقى الاحبه عند شردح مردح، ملتقى الاحبه. الله يبارك، ما شاء الله تبارك الرحمن. قالت لك سيدي لوش تحفه. سلعه سلعه يا مخلوقه، سلعه الله يبارك، بضاعه اليوم. طلعي ال live كبس. والله مش قادر اليوم انا، والله تعبان، راني مريض اليوم، انا راني مريض. كيما هذه وين شفت كيسان تاع تاي؟ كيسان تاع التاي. فاصل ونوصل. سموه كيسان تاع التاي اللي درناها في الريدز. اش قالت لنا هذه؟ قالت لنا السلام عليكم، والله كنتوا حاليا في ال centre-ville، علاه بدلتوا؟ لو كان غير تعاودوا تحلوا، كنتوا يوميا نشري عليكم، ضرورة كل شيء راح. الله غالب، تجري الرياح بما لا تشتهي السفن. مدام مرحبا بك عندنا، رانا غير في وهران في حي السلام. مرحبا بك عندنا اختي، مرحبا بك، مرحبا. وعبدو رمزي كراك داير؟ صاي موليش مريض، طلع لي ال moral 100%، الروتين وال moral وكاع شي كاين اليوم. رمزي رمزي يعرب الدوحة مون قال راني c'est vrai مخلوع. تشوف الطحطحة هذه يا زدتك تمطق عني تقول عيشة عيشة. عمي جمال تحياتنا ليك، الله يحفظك الراجل الزين، مرحبا بك. سوبيانة الحريرة كاينة مدام، كاينة في ال noir، كاينة في ال jaune، كاينة في ال blanc. مرحبا بك، اهلا وسهلا. وين راكم فاتحين؟ رانا في حي السلام حاليا. مرحبا بك، اهلا وسهلا والمرحبا. كل يوم جديد وكل يوم العرام وكل يوم الكارطون وكل يوم nouvel arrivage عن شردح مردح مدام. دايما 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 الكارطون الله يبارك. خاطر هذه جيناكم ربي يبارك سلعة شابة طرش الله يبارك. عندنا الشري وعندنا بصح كمان لنا كاين بصح الله يربح. داو الساجيات هذا نجيبوه sur commande، رواحي هنا verser عليه نجيبو لك واحد مدام كيما بغيتي، اللي راه في بالك نجيبوه لك. صاي وجه الخير، صاي مريقله اموراتك، مرحبا بك الله يبارك. قالت لك بداو ورونا السلعه. دوك نبداو، درك رانا je suis fatigué، دوك اهداونا نديرو شويه طاقه شويه énergie ونبداوكم الحلقه نتاعنا اليوم. فيها غير ال série louche، فيها ال série mousse، فيها ال service تاع التاي، فيها ال friteuse تاع البطاطا، فيها ال blender، فيها ال bouilloire تاع الماء. يعني سلعه مشكشكه مدام، مخلطه مريقله على 100 حبه الله يبارك. فيها تاع الشمع الله يبارك، nouvel modèle، اخر موديل. سلعه سلعه ربي يبارك ما شاء الله. اللي جاوا اليوم زارونا نشكركم على الزياره وبارك الله فيكم، كنتم ولا زلتم ودمتم لنا ودمنا لكم الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. هيا عبدو بارطاجينا ال live. وبصحتها اللي حقها جاتني يوم دات جائزه واحده تاعها. واحده شرات علينا اليوم. ربحت معنا carafe هذيك تاع 100 تاع 200. هذيك تشيني هذيك. تشيني. انا عطيتها لها. نسيت ما درنا لهاش فيديو. الله يبارك. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. من نبداو الحاج منا من هي، والصلاة والسلام على اشرف المرسلين. عدنا والعود احمد، وبحمد الله تتم الصالحات، تطرح الخيرات والبركات كما عودناكم ووعدناكم، دائما الاثاره ودائما المتعه ودائما التشويق. مرحبا بكم في وهران في حي السلام en face اقامه صفا بجانب مسجد الاستقامه. مرحبا بكم جميعا tout le monde، اهلا وسهلا. عندنا premier produit، produit رقم 1 thermos. ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف couleur، شوف couleur. couleur quatre saisons، couleur ربي يبارك، couleur ما شاء الله. فيه القطعه، فيه المقص، فيه هذه منا تاع منا، فيه الشاقور، فيه الموس الخشين، الموس الرقيق، الموس منا، الموس dessert، الموس الخضره، يعني série كامل جمل. واش تسحقي في الكوزينة راه كاينه مدام، مقرافي مكاشي مريقل الله يبارك. هذا احذري بارك من صباعك، احذري يعود يحش لك صباعك الله يبارك. série موس لا نورو في الموس هنايا، عباك شنيوا عباك نورو série موس، عباك بلي يحضرونا ال live ولا ما عبالكش الحاج. والله كون نورو série موس يهبط ال live، عبالك بها هذه وما عبالكش. نحي. روح série موس هذا رقم واحد الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا ال produit رقم واحد الله يبارك. جبنا لكم محبوبة الجماهير مدام، رانا نجيب لكم في السلعة الأصلية، مش هذيك مدام اللي ديري فيها السخون الذوب، هذه سلعة صينية. نجوم. صينية مدام 5 étoiles. كي نقول لك سلعة صينية، صينية importation مدام. السلعة هذه مش هذيك تاع local مدام اللي يغرك السومة تاعها وتديري فيها هكذا تحرق لك ومنا ومن هي. نبيع لك بالبط بالضمان والأمان، سلعة شردح مردحة مدام، بالضمان والأمان، بالضمان والأمان الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. السلعة ربي يبارك صينية مدام، la finition ما شاء الله تبارك الرحمن. كي نقول لك سلعة ها 230 درجة مدام، 230 درجة الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. ها فيها couleur الله يبارك ما شاء الله، فيها ال couleur محبوب والمعشوق الله يبارك. هذا لا حديث ولا حرج. فيها سموه ال noir، ال noir. وهذا شنو هو هذا؟ هم يقولوه هذا انا عرفت الالوان هذه الزاهيه، الالوان اللي تفتح القلب. شوف هذاك اللون، شوف ذاك اللون ما شاء الله. المهم فيها ربعه les couleurs، les couleurs كامل شابين مدام، les couleurs كامل الله يبارك، les couleurs كامل ما شاء الله تبارك الرحمن. ها فيها ال noir، فيها ال gris، فيها ال vert، المنا من ايه، les couleurs الكل. ونحكي لكم على السلعة الاصلية في البامبو الاصلي كما راك تشوفي الله يبارك بسم الله ما شاء الله. سلعه ربي يبارك، سلعه ما شاء الله تبارك الرحمن. ارحي والرحي مطلوب عندنا الله يبارك. nouvel modèle اخر ما صدر من مصدر. هذه اليوم دارت ضجه كبيرة الله يبارك، جابوا الصوارد وما داوش، الله غالب ما حطيناش اليوم، شاءت الاقدار. اليوم جات ال quantité تاعها، غدوه تلقاها في المحل. اللي جاو وشقاو وحوسوا عنها نعتذر منكم، غدوه الله يبارك راهي واجدة تستنى فيكم وتقارع فيكم الله يبارك. افتح افتح نحينا من ال sachet نحيه الله يبارك. روح ما شاء الله، قالت لك الله يبارك، الله يبارك فيك ناس ملاح، اهلا وسهلا والف مرحبا. نما مراد دايرين هذاك ثبتونا التعليق هذاك تاع المحل وين با ما ضرش يسقسوا فينا المحل وين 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 وين. شوف الله يبارك السلعة واللي زاد طبعها وبهاها. هذا كتبه هذا مش الكتبة، الايموجي هذا الله يبارك. ها ما شاء الله فيها deux couleurs، اللون هذا الله يبارك فيها 13 pièces ولا 12 pièces حسب ترى شحال فيها. فيها هذا واحد، فيها هذا طاس واحد، هذاك زوج، روح هذا الله يبارك 3 4 5، روح زيد 6 الله يبارك 7، وهذا 8، وهذا 9، زيد وهذاك 10، زيد هذاك 11، زيد وهذاك 12، 12 فيها 12 قطعة الله يبارك ما شاء الله، 12 قطعة الله يبارك. شد الهاتف هذا، ها فيها 12 قطعة، عندنا فيها ال bleu وعندنا فيها ال noir الله يبارك. ça y est مدام غدوة راهي حاضرة متوفرة الكمية ما شاء الله، كمية كاينة وحاضرة وكامل تدو وكامل تعبوا. عندنا série موس هذا الله يبارك في ال moucheté في ال noir الله يبارك. بعد نشركم الفوطوات التفاصيل الله يبارك. série موس ولا اروع ولا احلى ولا اجمل. ها كيما راكي تشوفي مدام، ارحي يا مبولحي. produit واحد، produit زوج، 3 4، هذا 4، عندنا 5 الله يبارك. série louche في البامبو في ال moucheté الله يبارك ثاني 12 pièces، فيها deux couleurs، deux couleurs مدام. surtout ال couleur هذا، couleur هذا مدام ما شاء الله تبارك الرحمن. اللي عندها كوزينه كيما هكذا صنع خصيصا لك الله يبارك. ها ما شاء الله تبارك الرحمن. فيها هذه deux couleurs بارك، فيها زوج كوليرات بارك، فيها نسقسوا les couleurs ما فيهاش ال bleu، فيها زوج كوليرات، فيها ال noir وفيها هذا البيج هذا ولا راش يقولوا له هذا. ها ما شاء الله تبارك الرحمن. série موس كاينه مدام في ال noir، هاي ال noir الله يبارك، هاي ال noir هاي حضرت. وجبنا لكم ثاني série موس في ال inox الله يبارك. ها. ما شاء الله. هذه اخرى ماكش لاحق، اخرى ماكش لاحق. الله يبارك ما شاء الله. دوك يعاود كسر كتيفو. ها عندنا série mousse في ال inox مدام، كامل مكمل قرايته، الله يبارك فيه، كلش مكمل قرايته. عندنا الموديل هذا quatre saisons، عندنا الموديل هذا في ال noir، عندنا الموديل هذا inox كامل جامل، وعندنا هذا الله يبارك المرعد المبربش الشباب الهايل الرائع الانيق، الله يبارك كما راك تشوفي في الصورة، فيه كلش مريقل على 100 وحبه. السلعة مدام اصلية مقرافيه، الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. تبغي بال doré، تبغي الله يبارك هكذا inox كامل جامل، تبغي مدام ها، تبغي تدي الله يبارك ها، تبغي تدي série ها، série mousse و série louche، الله يبارك تحفة فنية ها ما شاء الله. تبغي ديري ها ثاني تنسقي مدام inox بال couleur هذا ثاني مدام تحفة فنية، ربي يبارك. يعني كل ما تحتاجينه تجدينه. وعندنا هذا المرعد هذا ما شاء الله تبارك الرحمن. عندنا الله يبارك هذه تاع الشماع راهي دخلتنا مدام، موديل جديد اخر ما صدر في الكريستال، جاية فوق من الحديد، الله يبارك. trois pièces موسى ورتشه والحواس، شابه هايلة انيقه، عشاق الاناقة والبساطه، عشاق tranquille. زيد زيد الحاج ورانا حابسين. شوف وريناكم موديل زوج ثلاثة أربعة، قالت لك série louche تاع وانا série louche تاع الميكيات، قالت لك جيتو مع هاي حطيناها صاي، هاي ورا هاي فيها deux couleurs. مرحبا بك. ونجيكم الان الاناقة، عشاق الاتاي، عشاق الهمه والشان، الله يبارك. لاري قومبيطه هنا يا وليدي، لاري قومبيطه. وليدي قاري قاري. فاصل ونواصل، فاصل ونواصل. شوف السلعة الله يبارك، شوف البضاعة، شوف التحفة، تحفة مدام، تحفة تركيه واناقه تركيه وقعده وهرانيه وحطه وهرانيه، عشاق لاتاي الله يبارك ما شاء الله. هذا درناكم اليوم، درنا لهم بعنا منه هذا، الله يبارك الله يبارك. جمال بسم الله الرحمن الرحيم، اسكت عنا ولا الحاجة تطبح راسي انت يا ولد تاع البارح. انت تندب راسي ولا. الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن، والله نبلوكيك. ها شوف السلعة ربي يبارك، شوف السلعة يا مدام، السلعة ما شاء الله بالطبع بالشان والهمه، الله يبارك. هذا كي تدي service تاع تاي هذا مادام ما كيش راح تحوسي من وراه وما كيش راح تدوري من وراه، لان راح تدي سلعه ربي يبارك اخر ما صدر من المصدر. راح تدي سلعه ما شاء الله تحطيها تزين لك الطابله، تزوق لك القعدة نتاعك. ناصر الزين العطر الله يبارك، تحياتنا ليك ما شاء الله. مش تحفة فنية بمعنى الكلمة، تحفة فنية الله يبارك. ها واش رايكم وجوه الخير؟ طبق طبق شوف l'emballage، طبق طبق شوف l'emballage الله يبارك. طبق قالت لك واحد يصلح cadeau ولا مالك اختي شني يصلح cadeau؟ عباك تدي لهم cadeau هذا يقول لك تحسب جبت لنا cadeau تاع مليون ولا تاع منا. هذا هزيه بلا sachet وديه في الكاميرا ما هذا بلا ما تغل فيه الله يبارك، بلا ما تغل فيه راكي مادية صواردك معاك الله يبارك. ها ما شاء الله تبارك الرحمن، تضربي له بريق الله الله، سلعه ما شاء الله. شد شوف شد شد شوف دوك نجيب لهم البريقه تاعو المبربش. ها زيد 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 زيد، شوف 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 الله يبارك. شوف واش رايك هكذا تضرب له هكذا بريق هذا؟ ها واش رايك؟ ها واش رايك الله يبارك ما شاء الله. واش رايك يا ناس ملاح؟ الله يبارك. ها شوفي السلعة النواره، شوفي السلعة النواره. خالتي نواره. الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. روح تخلص، روح تخلص. كنت تدي الحطه هذه يا مدام بالطبع والهمه والشان الله يبارك. ها ارحي يا مبولحي عباك ال service يا مدام. هذا كاين واحد ترى تخلط. لا ليه تخلط يعني، ليه تخلط التليفون تاع انت؟ انا نعرف لونه وين ليه تطلب خطرتي كيما ما تعرفناش تطلب خطرتي في هذا نشوف شنو يقولوا. راهم يقولوا سلعه كل تهبل كيف سلعه عباك مش داير هذا ال service هذا. ها ها شافوك يا خايف، راني خايف ما راه شافتك راه مخلوقه راه تلقف الله اللي تربك الطيب. واش ناصر شوف السلعة، شفت راه الحالة الامورات مريقله. الصورة واضحة وضوح الشمس. ايه عمي هشام الزين وعرب التيارت الله يبارك ما شاء الله. ارحي. يا مبولحي. زيد زيد الحاج، ورينا لهم هذا، ورينا لهم سيريلوش سيريموس منا من هيه. زيد الحاج، وانا حابسين وانا متوقفين. إيه، شوف شوف. اي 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 اي، قهوة، تاي، tisane، زنجبيل، كلش الله يبارك، كلش يا مدام. هذا اللي يعشق في البريس. وليدي سلعة صافية، حليب. وخر واحد. صافية حليب، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يبارك. ها تكون زيد تعلق الجمال. اصبر شوف، اصبر شوف، ها دير له الكتف، دير له الكتف، بث باكمله، ماشي شي هكذا مر. ها ارحي، الله يبارك، ما شاء الله تبارك الرحمن. هاي السلعة الله يبارك، ارحي طول، سربي طول، والعالمية الدور، الله يبارك. اش راهم يقولوا لنا خالاتنا؟ اش راهم يقولوا لنا؟ قالت لك سلعه الله يبارك، الله يسلمك، الله يحفظك، الله يبارك، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. شو يقول لي؟ إيه، دير له هك. إيه، علق درك، علق، علق درك، الله يبارك ما شاء الله. ارحي هذا الموديل رقم 1. زيد عندنا الموديل رقم 1. ها وقادر دير هذا لاتاي، وقادر دير هذا القهوة. ها شوف السلعة الله يبارك، شوف السلعة الزاج، اكدي لي على الزاج، صافي حليب، صافي حليب. لو كان تلقاي فيه خبش جيبي رديه، الله يبارك، تلقاي فيه خبش جيبي رديه، ردوا لك امانتك، الله يبارك. روح ما شاء الله تبارك الرحمن. طرطق الموديل هذا، طرطق الله يبارك، العسلي، عشاق العسلي الله يبارك. ها ما شاء الله العسلي الرعيدز. ها العسلي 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 العسلي، عندنا البريق نتاعو، واه. عندنا كاع les modèles، عندنا البريق نتاعهم، هذا من موديل كامل. العسلي الله يبارك، هذا محبوب الجماهير. الحاج قالت لك رجع لنا الموديل الاول. وليدي الناس اللي تعرف السلعة، مدام، الله يبارك، تمتعي اتمتعي. اللي قالت رجع الموديل الاول هذا، راكي الله يبارك، راكي انيقه الله يبارك، تعرفي تختاري الله يبارك. ها ما شاء الله الموديل هذا الاول. عبدو، هذاك الموديل اللي قلت لك نسيته الفوق، المحزم هذا، جيب لنا واحد منه. سيدي يا مرحوم السلامة، ها وقع قدامك من هوت من هي، ها وقع من قدامك. ها الله يبارك، روح جيب لنا المحزم، ها جيب لنا المحزم من هي. ها وليدي، ها تبغي تدي حطة مدام، ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن، حطة مكملة قريتها. جيب كارطون directe. ها الشوب هذا مدام راه صاير، الله يربح اللي ما داوش منه، قعدوا حبيبات روحوا كملوا غدوه وفرقوا السوق. ها قعدت لكم حبه 2 3 4 5 6 حبيبات، كملوهم وفرقوا السوق. هيا صحيتوا وبارك الله فيكم على الزيارة اليوم. ها ما شاء الله تبارك الرحمن، قلنا لكم مدام السلعة كامل مبيوعه، غالي ما بغاش يدي السلعة الشابة هذه، السلعة هذه مدام تبيع هذه تحت الطابله الله يبارك. ها اليوم يدوا بالثلاثة بالربعه الله يبارك، ال mat الرائع الانيق والعجيب الله يبارك، السلعة باينة طول، حبيبات التوالي يدوا من الولا غدا. ها عندنا الموديل الزوج، ها شوفي الموديل الله يبارك، les sous-tasses في العسلي، اليد القبضة نتاعو ما شاء الله كلش مريق الله يبارك. ارحي يا مبولحي، ارحي يا مبولحي، ورا حط هنا بارك. ها هات هنا، هات نورو، هات direct تاع المباشر direct. ها شوفي ذاك الموديل تاع اي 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 اي، واش نوري لك الناس ملاح. سهرة تاع سهرة. وليدي يا وليدي يا وليدي يا وليدي يا وليدي، هو سلعة مدام، امنيني لا سلعة، ربي يبارك. عشاق التاي، راكي مدام، راكي غدوة في المحطة بربي ان شاء الله، راكي في المحطة متواجدة عندنا في المحطة الله يبارك. ها ولا كرافة، لا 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 لا، خلينا من الكرافة، جيب لي جيب لي جيب لي جيب لي، اصبر نقول لك، جيب لي تاع الروبة هذاك، يا خلينا من هذاك، جيب لي الاخرى، جيب لي هذيك تاع التاي، تاع الروبه هذيك، تاع التاي، تاع التاي هذيك ما شاء الله. هذه ها هذيك، هذيك طيب معاها هذيك. اي هات، حط هنا، حط هنا، حط السلعة الحاج، السلعة هنا تحط، هنا تبيع، هنا تريقل، هنا الامور تكون منظمة مريقله مبربشه على الكلش الله يبارك. هاكي الحطه تاعك تاع التاي يا مدام، يا زينة وديري لاتاي. ايه حط ثم البريق هذاك ثم، وهذاك الموديل نتاعو ها وراه معلق، ها وراه معلق هذاك هو، هاك حطه من ثم. والمدرج هو من هي البريق المدرج، هاو من هي صايون. لا المدرج كيما هذا وجاي مبربش كيفو. هاك الحطه الناس ملاح، البضاعة الله يبارك، عشاق الاناقة، عشاق لاتاي، عشاق تيزانه، الزنجبيل، الحطات، المناسبات، الافراح، ربي يداوم عليكم الافراح ان شاء الله يا رب، يقولوا امين. زيد سيدي يا مرحوم السينما، قلت لك كل شيء ما شاء الله، الله يحفظك. منصف، oui منصف كي راك داير؟ قال لك عبد راه يستنى فيك ستيتش، هكذاك روح برح برح برح. الله يبارك. حابطه. يا عطينا كيسان تاع تاي يا الحاج، يا الحاج شوفي الله يبارك. ها والله الا حصة تاع تاي اليوم، امنيني حصة تاع تاي الله يبارك. ها زيد ورانا حابسين ورانا موديل هذاك هو، ها هو مش هذاك، هذا اعطيني هذاك هاو تاعو. ها ما شاء الله، ها هذا هو تاعو الله يبارك. ها غدوه تقول لك اعطيني حطه تاع تاي في العسلي، اعطيها حطه في العسلي. ولي تقول لك اعطيني حطه تاي في ال doré بال bleu، اعطيها في ال doré. ها اروح شد عني الهاتف هذا، اروح باجي مريقله الامورات. عباك باللي رانا مبرمش نورو غاية في الصورة، بضاعة شابه ومش نطرحوا فيها مليح، على بالك ولا ما على بالكش؟ رانا نرشفو كي المرجوفين. ها ايه احنا نرشفو قرار في الواقع. ها الله يبارك على بالنا، بصح لازم يشوفوا السلعة باللي راه سلعه نقية وشابه وتحطات ومناسبات وتحمر الوجه. ها هكذا تشوف باللي صحراء مديه اناقة الله يبارك، بلديه مديه service متناسق. صاي هذه الحطه رقم واحد. ها مريقه الامورات، ها هكذا مريقله زين. وهكذا هاي الحطه رقم زوج، شوف ربي يبارك. ها شوف ربي يبارك، الحطه رقم زوج، الحطة رقم اثنان الله يبارك. ها ما شاء الله تبارك الرحمن. عندنا ال service تاع التاي هذا مدام، او ال solde هذا ثاني، او ال solde وطاح السعر نتاعو ببلاش. عندنا الموديل هذا رقم واحد تاع حريم السلطان، وعندنا الموديل هذا رقم اثنان الله يبارك ما شاء الله. وعندنا هذا ها يا ها هذا ثاني عندنا في حطه ثاني، هذا في عندنا فين حطه. ها نعم هكذا يا فين حطه هذا ثاني هكذا حطه الله يبارك. والله لا حطه كل محطة عندها حطه. نعم إيه، وجميع المحطات يوجد لديهم المحطة. ها يخا نط وقت احلم احلم احلم، كمل حلم كمل. صباح الخير شيف. صباح الخير. السلعة زيد ورا جي ورا ما جبتليش هذا من بالك ورا فيه. ها ورا البلاع نتاعو كاش ما. وليدي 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 السلعة. ها عشاق العسلي مدين حطها عسلي ربي يبارك، مرحبا بكم. ها شوفي السلعة الله يبارك. تبغي الحطه رقم واحد، تبغي الحطه الله يبارك رقم اثنين. طرطقنا ال Free Fire، طرطقنا ال air fryer، طرطقنا. ها الله يبارك. هذه مدام الحطه رقم واحد، هذه الحطه رقم اثنين الله يبارك، هذه الحطه ما شاء الله رقم ثلاثة، وهذه الحطه رقم أربعة الله يبارك، وهذه الحطه رقم خمسة. روح طرطقنا ال Free Fire، طرطقنا الله يبارك ال Free Fire، الماكينة الالمانية يا بني. هذه شمن ليترا؟ دبابة دبابة. هذه شمن ليترا الحاج؟ فيها 2400 واط، 6 لتر الله يبارك، دبابة على وجه الارض، électrique manuelle كلش الله يبارك، مريقل كيف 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 كي موسى كي الحاج موسى. ها شوف الله يبارك، شوف الله يبارك، 7 لترات مادام طيب لك الحوت الهندي، السمك، الفريت، الدجاج، المبربش، الله يبارك ما شاء الله. عبز يسيح تريقلي اموراتك منا الله يبارك. فيها شحال؟ فيها 2400 درجة وترفد لك 7 لتر الله يبارك. فيها غير ال couleur الشباب الرائع الانيق، inox بال doré، تقعدي عن شرده مرده ال doré الله يبارك. ها مادام قرب رمضان وقربت المناسبات والشتاء، مادام تحتاجي الحوت وتحتاجي الكروفيت وتحتاجي مادام الفريت وتحتاجي الدجاج ال rôti وتحتاجي الامورات. 15 minutes 20 minutes 200 درجة الله يبارك. ها. ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا يطيب لك مدام ما بين 5 و10 دقائق. الكروفات تطيب لك ما بين 15 minutes و 20 minutes تحت درجه 200 درجه. الحوت الله يبارك يطيب لك ثاني 15 minutes. الامورات كامل مريقله مدام تاعك الله يبارك، ما شاء الله تبارك الرحمن. تحفة فنية. ارحي يا مبولحي، زيد زيد ورانا حابسين، زيد عندنا الدبابة هذه منا الله يبارك. ها الدبابة الالمانية high horse power، high horse power، منا عباز يسيح، منا ديري لي vitesse turbo، منا طفي طفي وشعل، منا طفي وشعل، ومنا الله يبارك vitesse directe، ومنا مادام تحكمي به، ومنا الله يبارك فيه تاع الحبوب، ومنا الامورات، ومنا عندك تاع الجيه مدام وتاع الامورات، سما كلش راه مريقل. ارحي الكمية كاينه هذه الله يبارك، كمية كاينه. وعندنا الله يبارك bouilloire تاع الماء الله يبارك في ال inox، حاجة شابه مدام بالضمان والامان. ايه زوج كرات بالضمان. صغير صبر صراحة. لا لا قد بعضهم، قد بعضهم، ها قد بعضهم الحاج. هذا inox الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن، في غير اللون ال noir، في 1500 واط، في 220 فولت، يعني مدام ما ياكلكش électricité، يرفد لك الله يبارك 2 لتر، ما شاء الله تبارك الرحمن. كلش مريقل، كلش مستف. مرحبا بكم غدا ان شاء الله يوم الاحد، سلعه ربي يبارك شابه شابه شابه. قالت لك عجبوني كيسان تاع لاتاي، وعندنا جبنا لكم موديلات شابين الله يبارك. كيسان تاع التاي عندنا غير les modèles الشابين الهايلين المنورين المزقزقين. ها هذا قلنا لكم نوريكم برودويات جدد اللي جاو معنا. عندنا رقم 1 bouilloire تاع الماء، عندنا رقم 2 سموها دبابة هذه، عندنا 3 لا تلعب الحاج، ها الله يبارك. عندنا ال air fryer، ال air fryer الله يبارك. عندنا الله يبارك كيسان تاع التاي انواع واشكال، عندنا موديل 2 3 4، عندنا الله يبارك تاع التاي 5 6 7 8 9، 9 اشكال الله يبارك. عندنا سيريموس لون 2، série louche الله يبارك، série louche ما شاء الله تبارك الرحمن. هيا شكرا لكم وبارك الله فيكم، ونلتقي غدا ان شاء الله في سلعة جديدة رحية جديدة. دمتم في رعاية الله وحفظه.